مساء عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. اليوم جبتكم بوصفه لاموس دو فريز كما نقولوا موس بالفراوله. نعطيكم المقادير. عندنا 500 غرام تاع لا فريز، عندها نزيدوا لها 120 غرام تاع السكر، عندي 125 غرام تاع لا شونتيي، عندي كاس حليب بارد، عندي جبن طري، وعندي 3 حبات بياض بيض. 3 حبات بياض بيض، يعني نطلع هذاك البياض البيض نحطوه في الفريجدان نسبق به هو الاولاني. بصح لا بروميير ايتاب اللي حنبدا بها هي لو كولي دو فريز، لا باز تاع لاموس. واش ندير؟ عندي نحكم 500 غرام تاع لا فريز تاعي، نزيد لها 120 غرام تاع السكر، نحطهم يطيبوا في كاسرونه بوندون 20 مينوت. نحكم لا فريز تاعي هايليك هاوليك لو كولي دو فريز يجيك هكذا بوندون 20 مينوت هو يطيب. نتحصل على هاد المعجون كما نقولوا جوغ ان كونفيتور. واش ندير؟ نحكم هذيك لا كونفيتور اللي بعد ما طابت، نميكسيها هكذا بهكا. فوالا راح نتحصل على هاد الكولي. فوالا هذا هو الكولي دو فريز. فوالا نحطه في الريسيبيون نصفيه. هذا هو الكولي دو فريز، هذا هو لا باز الاولى اللي نديرو بها لاموس. نحكم هذاك الكولي، فوالا نصفيه نجوزو في لاباسا كما نقولوا في الباسا شينوا تاعي هايليك. فوالا لازم نحيلو هذيك الزريعه تاع لا فريز. فوالا كما نقولوا لا بروميير شوز هي لا جور لو كولي هو ديريه. تحكمي نعاود نقول لكم كيفاش طيبوا. تحكمي 500 غرام تاع لا فريز بعد ما تغسليها وتنقيها، زيدي لها 120 غرام تاع السكر، خليهم يطيبوا. ديجا لا فريز تطلق الماء تاعها، ودير لها جوج شويه كما نقولوا ان بو جو دو سيترون، عصري عليها جوج قطيرات تاع سير القارص وطيب. بعد ما طيب تميكسيها وترحيها في لاباسوار ولا في الصفايه تاعك، تصفيها هكذا جوزيها كامل في لاباسوار. فوالا كتشوفوا كيفاش راني ندير. فوالا تحصلت على الكولي من تحت. هذا هو الكولي دو فريز. اللي حبت لا فريز، اللي حبت مام الخوخ مشماش، ابو فار لي فروي اللي تحبهم، لا باز اللي تحبها. فوالا دوك نوريك لا ميثود كيفاش نخدمها. فوالا كون تشوفوا كيفاش. فوالا هاوليك المعجون تاعي هايديك لا فريز اللي بعد ما طابت ورحيتها جوزتها في الصفايه كامل. دوكا واش ندير؟ نخلي لا فريز تاعي بجيه، نولي نطلع الشونتيي تاعي. عندي 125 غرام تاع شونتيي هايليك، 125 غرام يعني كاس. نعبر كاس شونتيي مع كاس حليب بارد، نحطهم هكذا. دوكا واش ندير؟ نطلعهم بالباتور. فوالا راني طلعت لا شونتيي هايديك، طلعتها وكنت قلت لكم بياض البيض هذاك انا طلعته حطيته في الفريجيدير يبرد. نروح نجيب هذاك البياض البيض ونوريكم طريقه اللي طلعت لا شونتيي هايديك. طلعت لا شونتيي تاعي وطلعت هذوك 3 حبات تاع بياض البيض اللي كنت قلت لكم عليهم، طلعتهم حطيتهم في الفريجيدير يبردوا. دوكا واش ندير؟ هايدي دوكا حنخلط وعندي الجبن تاعي. فوالا واش ندير؟ نحكم مغرفه بياض البيض، ندخلها ديليكاتومون داخل الكولي دو فريز غير بالعقل. فوالا هاكو تشوفوا كيفاش. لا بروميير نزيد نرفد لا شونتيي نحطها مع الكولي.
وندخل غير بالعقل، غير بالعقل من الفوق لتحت، هكذايا باش نتحصلوا على يموس تكون خفيفه ليجير هكذا. ونكمل نفس الطريقه، ندخل بياض البيض، طلعيه مليح بياض تاعك البيض، فوالا ندخلو ديليكاتومون من الفوق لتحت، من الفوق لتحت هكذا هكذا، فوالا. ونزيد لا شونتيي تاعي هكذا، فوالا. راكم تشوفوا كيفاش تحصلت على هاد لاموس هايليك، فوالا. نزيد نحط البياض البيض توجور، خطره بياض البيض خطره شونتيي، خطره بياض البيض خطره لا شونتيي تاعي، حتى نكمل. هنايا حندير شويه جيلاتين، كما نقولوا لي جيلاتين ناكل على بالكم، بصح انا حندير شويه باش تشد لي بيان. حندير 8 غرام، 8 غرام تاع جيلاتين، هاي ليك نحطها. انا حطيت لا جيلاتين تاعي، اللي يحب يدير لا جيلاتين يدير، اللي يحب ما يديرش ما يديرش، فوالا. ها فوالا، قلنا خطره لو بلون دوف، خطره لا شونتيي، فوالا. دوكا حندخل شويه كما نقولوا الفرomاج فري، فوالا. فوالا ني دخلت لو فرomاج فري. هنا تحبي ديري 2 بواط، ولا كما نقولوا انتي والعيله تاعك، ولا لي بتي سويس، جيبي 4 بتي سويس دخليهم لداخل. انا خديت اون بواط، خديت اون بواط كبيره دخلتها لداخل، فوالا. راكم تشوفوا كيفاش لاموس راهي ماهيش طايحه، واقفه. ها يفوت دخليها كما نقولوا ديليكاتومون من الفوق لتحت، من الفوق لتحت هكذا. نزيد شويه لا شونتي ونخلي بور لا ديكوراسيون بور فير دي بتيت روزات من الفوق، فوالا. وشنو يلزم كلش بارده، كي طلعي البلون دوف دخلي الفريجيدير، طلعي لا شونتي دخلي الفريجيدير، والكل يكون طيبتيه على لافونس ورحيتيه وخليتيه يبرد، فوالا. هذه هي كما نقولوا لا موس دو فريز، فوالا. هكذا دوكا نعمر لي فيغين تاعي، كيسان اللي حبيتي ديري انتي واش عندك في الدار، فوالا. عملت لي فيغين نحطو فيهم، نعمر لا بوشادوي، بسم الله. بسم الله. هاكو تشوفوا كيفاش هي شاده روحها. نزيد الكاس الثاني، هاولي فوالا، فوالا. عمريهم بلا ما توسخي الكيسان تاعك، غير بالعقل.
فوالا دوكا ندير لا ديكوراسيون بلا شونتي اللي قعدت لي وفا دي بتيت غوزاس هكذا. فوالا تكون عندك لا فريز حطيها من الفوق. فوالا pour la décoration. Voilà. هذه على موس دو فريز. فوالا تاكلوها بالصحه والهنا ان شاء الله. فوالا وخلوها تبرد حتى 6 سوايع.